السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، الناس الطيبين، مرحبا وسهلا بالجميع. اليوم بفضل من الله تعالى جينا نقربكم من هذا العقار اللي هو عبارة عن شقة اللي تتواجد في المحاميد تسعود في هاد l'immeuble R+3. المساحة ديال هاد الشقة 99 متر مربع، وعمارة مزودة بمصعد كهربائي، وعدد السكان كما شرنا 7 ديال السكان فقط مستمعينا، وتشطيب كما العادة في أعلى مستوى. الحمد لله معروفين تنشتغلوا على الجودة وعلى la qualité، وتنشتغلوا مع خيرة المنعشين العقاريين، الناس اللي تتخدم بالقلب ديالها وفيما يرضي الله تعالى. ومرحبا بك مولاي، يجي يقوم بزيارة إن شاء الله. عندنا هاد الشقة كما ذكرنا 99 متر مربع habitable، 3 ديال الغرف، صالون، مطبخ، جوج ديال الحمامات وجوج ديال les balcons، وعندها la façade شرقية مشمشة فيها الشميشة ديال الصباح، مشمشة مهوية ما شاء الله. تشطيب راه المليح المليح كيما نقولو، شي زوين تبارك الله. وجي شوف إن شاء الله الرحمن الرحيم، جيب المدام وجيب الوالدة وجيب الوالد وجي شوف مع راسك وتزوج ليها مع راسك، هادشي زوين تبارك الله. وعدد الشقق اللي مازال متوفرين 5 ديال الشقق فقط، تباعو جوج بقاو 5 منهم le duplex، يعني 4 الشقق ودوبليكس. ومرحبا بكم مولاي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.